متابعينا كيف صارت كل بألف خير. بس حي، بس حي، طلقت اخر حرفين. السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد وتحدي جديد، واليوم معنا قشاط. اليوم راح يكون في قتل وفي ضرب. تمام؟ تمام. تمام؟ تمام. بس اللي ببكي برجع بياكل قتلة. اليوم التحدي عبارة عن واحد مننا راح يندار واثنين من وراه راح يصيبوه، راح يضربوه. هالشخص إذا عرف مين اللي صابه، اللي صاب راح ياكل قتلة، إذا ما حزر هو راح ياكل قتلة. اتفقنا؟ اليوم بس اللي ببكي بياكل قتلة بزيادة. ايه. تمام؟ يلا انزلوا عن الكراسي. نزلنا. هوبا اللي جاي ما راح تبين. يلا انا هلا بنحط القشاط هون، انا راح اندار. تمام؟ تمام. وحدة منكم تنكشني. أنا. لا ما بالقشاط، بيدها. هدو هدول من البداية ينزلوا بيني. تمام؟ وحدة منكم تنكشني بيدها. ايه. ليش التنتين نكشتوني؟ وحدة ما بصير تنتين. وحدة مو نرجع وحدة. ايه تشاوروا بين بعضكم واختاروا مين بدها تنكشني. يلا. ما طولت. جاي. غلط. انت؟ لا بس انت قلت لو انت جاي. نكشتيني؟ ايه. يعني ما هو جاي؟ ايه بس اكيد انت ما هو. بس انت قلت يعني انا قلت لجين، ما هي اللي نكشتني؟ ايه. هي ولا انت؟ هي. هي؟ لا لا لا، انا كنت عم بمزح معك لانه انت قلت الاول انه جاي ندار ضرب ضرب. هاي قلبها مليان مني. على ايدي، على ايدي. وجعتك. ما وجعتك؟ ما شاء الله والله بفرجيكي. وانت كمان؟ ايه. ابو ابو. هي ما وجعتك. ابو يعني جاي كسرتي لي ايدي، كل هالشي عم تضربوني. ماشي الله تعي يلا اللي جاي وقفي يلا. هون. هاتي القشاط. يلا وقفي هون. يلا وقفي. لا لا طالع. انا؟ لا لا ما هو انا. هوب هوب هدي هدي، نحن نضربك. تعي تعي هاتي القشاط، هاتي القشاط، تعي تعي هاتي القشاط. بتجيب غيره؟ ها هتجيب غيره؟ ايه. هاتي القشاط، هاتي هاتي. يلا تعي تعي تعي. لا قدرتي خسرتي. تعي تعي. يا حسلتي. راحت هربت. وين نزلتي؟ ها؟ دي يلا تعي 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 نكمل الفيديو. تعي يلا تعي. تعي نكمل الفيديو. هوبا يلا وقفي هون. ما بنمكن ما بنمكن. يلا ما بدنا نمكن. لجاي لجاي ما بقى نلعب معاكي، ما بقى نصورك. ما بقى نصور. دردو لجاي. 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 لجاي؟ ايش عم تسوي هون؟ اه؟ نحن نبرك نستناكي يعني؟ ما بدك تصوري؟ لا. ليش زعلتي؟ خلص تعالي انت بتضربينا، ما بقى نضربك، تعي يلا. تعي. لجاي؟ تعي نحن انت بتضربي. دي يلا تعي. لك تعي انت بتضربي. تعي انت اضربينا، نحن ما بقى نضربك. يلا؟ ما بدك تاتا؟ انت. تعي بس نخلص بنعطيكي. تعي. تعي يلا. هاي اخيرا رضت لجين، رح نرجع نكمل الفيديو. يلا شلون بدك تطلعي من هون؟ وهيك. هلا عاقبنا لجين بعد ما ظلينا ساعة نردد فيها، الواحد خبت لي الزاوية ما بقى نعرف وينها. هلا صار دور عريب، يلا يا عريب. لا لا لا. زين يلا يلا تمام. مين نقشت؟ لجين. لجين خسرت. هاتي ايدك لجين، تعال. على الخفيف يعني؟ ليش انت بتمكنينا نحن نمكن لك؟ ماكن؟ يعني هيك. نرجع نعيد يا ماما. إيه. تمام. الو؟ ايه. مضروب؟ ايه. تمام. وبعد ما ربحت عجبتك انا. الشغلة؟ يلا هلا صار دوري. يلا. إيه. يلا مين؟ أول شي من ورا حد بعد شوي شوي. واحدة ما تنتين. واحدة. وحدة. أنا طلعت. أريج. علي. أريج خسرت. بس ما بتوجع. يلا مثل ما نطيتيني، ما أول شي عملتي لي هيك ما وجعتي قلت، بعدين حميتي ورحتي هيك. تعي لهون، تعي لهون، تعي لهون، تعي تعي تعي، يلا مد ايدك، طلع هيك مدلع على الكاميرا. هات ايدك الثانية. شلون أول شي نطيتيني هيك ما وجعت، بعدين حميتي ونطيتي هيك. يلا خير رجل رجال خير الطيار. الطيار. تنتين. تنتين، ايوه تنتين، ايوه. ما صارت. امسكيه من هون، ايوه هيك امسكيه من هون، حمي هيك ارفعي لفوق ونطيها ما انت. يلا حاج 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 يلا. انت شلون؟ طالت حي؟ صار دوري هلا. يلا وقفي هون. لأنه طلعي. أنا كنت آخر. إذا بترجع بتنهزمي بدي أربطك بالقشاط هيك هيك هيك. تمام؟ يلا قدمي لهون. لا على شي نصيبك بدنا ننكشك من ورا. ايش نسوي معها؟ وين راحت؟ ليك طالع. يلا تعي انت للطينة، تعي تعي. ايه ايه عجبتك الشغلة، لا تصيبي راسي. تعي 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 تعي. يلا وقفي هون ندار على الحيط. عيفيه عيفيه. لك عيفيه. يا طفيتيه. لا. شرفتيه. بدنا نقضي الفيديو اليوم هيك على الجاي. وع. يلا تعي وقفي هون. لجين طلع طلع لجين لجين لجين. وين رحتي حبيتي؟ لا تعي تعي خلص تعي تعي تعي، ما بقى اعطيكي بطاطا، ما بقى اعطيكي. حاج تسحبي حاج، يلا احكي. بلشي. احكي يلا، لا تسحبي لي القطع. احكي يلا. حلو متابعين، شلونكم؟ سحبوا هالكم؟ يا هيك تركت الميكروفون. هلا المتابعين ما برجعوا بيسمعوا صوتي. ايش جاي نقضي الفيديو عليك اليوم يعني؟ عافية. نقضي الفيديو عليك اليوم يعني؟ حطيتها. حطيتيها؟ ايه يلا قولي لهم شلونكم، اخباركم، ان شاء الله بخير. يلا خلص. يلا احكي معهم. تمام. ليش زعلانة كثير؟ ليش زعلانة يا ريج؟ لأنه ما كملنا الفيديو. لا هي كملنا حاجة ما حاج، هي صار ربع ساعة المتابعين ديبركوا طول النهار يتفرجوا عليك يعني. بعد ما لجان خربت لنا الفيديو ما بقى فينا نصور، وكل شوي تروح تتخبى. اخر شيء هلا بتيجي بتصورني، تولي هلا بتيجي تصورني نفرجيكم هي. وهيك بكون وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا لكم على المتابعة. قبل ما ننهي الفيديو بتمنى من الجميع الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يصلكم كل جديد، ولا تنسونا من ال like، وبنتشكركم جميعا. يلا على اللي جاي. فارة وين متخبية الفارة؟ فارة وين متخبية؟ فارة يا فارة. لجين لوين اللوح؟ خلصنا الفيديو. سقيتها. سقيت المحرمة. ارجعي لأريج قولي لهم bye للمتابعين نسكر الفيديو. قال إذا لجين ما قالت لنا bye ما بنروح نحن. قولي لهم bye. ليه عم تنظفي المحرمة؟ لجين؟ ايه فالا اعملي لهم bye. يلا bye، اعملي bye. غزيلة طلعي، ما بدك بطاطا؟ اعملي لهم. خلصتي تنتيف المحرمة؟ يعطيك العافية. بدي قولي لهم bye. Bye. ما صارت هيك. Bye. Bye.